جايبه رقيه وزوجك يتزوج عليك؟ زوج علي؟ ايه. وين العرس؟ بالقاعه. ما القاعة طاحت عليك وعليه. يما وين راح؟ منين اروح منين؟ يما قل لي منين؟ انتهكت حقوقي، انتهكت حقوقي. Exclusive by DJ Hamza. Stop! سويتها يا النذل، سويتها يا حسرتي، يا ورمة خبيثة ونايمة بقلبي. نادية. والله زين ومتذكر اسمي نادية. ليش؟ ليش كامل ليش؟ النوب مشغلهم دي جي، مشغلهم دي جي ترقصهم على جراحي. واحد منكم يقول لي انا مسودنه وخبله انطي الف ليدك. انا بحيلي ومن حقي اتزوج. يا حيل يا حيل، انت من السقوط لهسه ما بايسني، منين جاك الحيل؟ انت من يدق المنبه تشاهد. انت اشتبرتيني؟ خلنا نفتهم انت منو؟ انت ياهو. انا ابو العروس وكامل ما قال انا مزوج. يا كان 40 سنة اللي قضيتها وياي ايش قلت لهم؟ صديقتي بالفيس. ليش كامل ليش؟ ايش ناقصني؟ ناقصني جمال، اخوي اسمه جمال ماكو فرق. ناقصني انوثه، جاي ياخذ حبوب والطبيب قال استمري. ناقصني حنان، عندي رقم هسه خابر لك عليها، ليش؟ انت ايش دوختيني؟ ترى كامل من حقه يتزوج الوحدة والثنين والثلاثة بكيف. انت والعروس انت شلون يطيق قلبك تزوج بنتك الواحد ايد السقوط؟ هو شنو نعطيها المدرسة؟ نادية روح للبيت وما تنفهم. اي اروح للبيت بس يمتى؟ لما انت تروح المذبح الاخير. قطعت هاي المسافة وجيت متعني، اجيت انا وبندقيت الكامل الهني، ولا خلي البندقية بعرسك تغني. ها اخوتي ها، ويستاهل شاجور رميلة، يستاهل شاجور رميلة. نادية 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 نادية. جاي يسجل غيابات على كيف غير مصوبه. نادية سامحيني نادية سامحيني. كامل كامل انت جرحت كبريائي. يعني شلون؟ والله ما ادري سبعة مسلسلات. كامل كامل انا بس عندي سؤال واحد. شنو؟ قد ما اكل بصل. كامل. نعم. كامل. نعم. انا اطلب منك طلب واحد. شنو هو؟ من تموت خي دفنوك يمي. ليش؟ حتى اسلك جد جدك.